والله مكان خطر الأولاد. برمي خير فوق فوق تعال ايه فوق تعال هناك زي هنا مشكلة يعني كل تعال يعني هنا هذا الفايل مطعم هذا هو يعني احنا باب الشباب مطعم باب الشباب هم هناك فوق يعني يقول هسه باعد احتياج وينك عندي هسه وينك انت تعال ازرع احلى قال انت ناكل هناك شويه عالي المفروض كان يجي منكم تعالوا يعني هذا المطعم كبار الشلال تعبانين بس ناكل جوعانين جهال راح ياكلون بعدين الكتاب يقولون شويه احنا متى نتحدث جوعانين بس ياكلون بعدين راح يكون فوق راح يكون جو من بدايه الشباب طلبوا
هو